اهل البلديات، عندكم فلافل دمشق وما تقولوا لي ليش؟ مو خطيه. يلا تعالوا وياي. خطيه والله خطيه. لك هاي ب6 وما تاخذها يا بلا شك الرقص. شوف يا بلا شك، ويلي. داي لك هاي ب7، صدق تحجون تشاقون. شوف لي هاي ال extra بالجبن سعرها 3.5. طيب يابا، احنا اليوم وين كنا؟ فلافل الدمشقي. وين المكان؟ بلديات تقاطع المرور. شارع شارع القهاوي، فلافل الدمشقي. انصحكم تزورونها. باي.